ومعنا الآن أحد القادة الميدانيين في حي العسالي، أبو علي. هات أبو علي، حدثنا شو الأخبار عن حي العسالي. الحمد لله رب العالمين، وأفضل الصلاة وأتم التسليم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم صل على سيدنا. الحمد لله، تم بعون الله وفضله القضاء على كافة كابلات الكهرباء في حي العسالي. الحمد لله. يعني تم إزالتها بالكامل؟ إزالة كاملة ولا عودة بعد اليوم. الله أكبر، الله أكبر. ونتحداهم أن يرجعوا يحطوا لنا كابلات. يعني بالمرة مستحيل يحطوا؟ ما عاد خلاص. هات طلع صور شوف وين كابلات؟ لا والله ما في شيء. ها شوف في كابلات شيء؟ في هذا كابل ليكو. لا هاي شفة كابل كوبية. يعني ما بينفع. بنقول له لبشار ايه هات جايين ناخذ كابلات الملك. دير بالك شيل الكابلات ما بنجي، اذا حطيت كابلات والله بدنا نجي، لانه الحرامية اللي معنا، عفوا الابطال اللي معنا بالجيش الحر، ايه ما خلوا ولا كابل. الله اكبر. هن مو ما بدهم النظام يسقط ولا بدهم الجيش النظامي، هن هدفهم هلا انه يتوجهوا على هذا العيشه لانه عشوائية فيها كبال وكابلات. طب شو السبب؟ شو بدهم بالكبال يعني؟ بيبيعوا عم بيجيبوا سلاح يعني، عم بيجيبوا سلاح؟ والله كل شيء، كل شيء اغتنموه بحجة الغنائم ليجيبوا سلاح وطلق وشيء حديث، ولكن نحن فشك ما شفنا. ايوه. ما في غير بدنا نشيل بشار، قمنا جبنا مليون، 23 مليون بشار. طلع كله بشار. يا ما احلى بشار. شكرا لهذه المقابلة. لا لا، في ملاحظة واحدة بس. تفضل. يا أهل الميدان، يا أهل الشام، شوفوا أنا الأسامي من غير كابلات. إذا بتفكروا بيجي الجيش الحر، عرفوا أول شغلة أنتم بحياتكم ما تشوفوا الضوء. الكهرباء. الكهرباء يوك كتير كابلات. آه. وبيوتكم يعني فهموها. إلى آخره.